هذا السد المنسى عمره توا 52 سنة. أنا عديت 52 سنة ما بين منصة نتاع الصحافة وما بين بنك البدلاء نتاع الترجي. معناها سر الترجي التونسي هو الانضباط، والانضباط هذا رسخوا فينا الشاذلي زويتن، واللي تعاقبوا على رئاسة الترجي كلهم معناها يستنتجوا اذا كان الموجود ايش يعمل. بعد الاستقلال الترجي الرياضي هزت 63 لقب، 63 لقب. انا حضرت على 61، زوز برك ما حضرت عليهم، هذوك نتاع ال coupe ونتاع l'Étoile ونتاع ال championnat 42. الالقاب اللي معناها يقعدوا في الذاكرة عام 94 والامتياز نتاع الهادي برخيص الله يرحمه، واحد وكزوز بونتو اللي ماركاهم روعه، معناها نتاع واحد معناها نتاع footballeur معناها اللي يعرف ايش يعمل. وزيد مع 1900 1000 2019 2018 نتاع الاهلي، هذاك زاد يقعد في الذاكره، خاسرين 3-1 في مصر ونربحوا 3 بشيء في تونس، معناها ما كانش يتصور حتى واحد. للناس اللي شكوا في المصداقية نتاع التيتروات اللي هزتهم l'Espérance، حاجة برك معناها واحد ينجم حتى en évidence، هي معناها بعد سليم شيبوب حمدي المدب هز تقريبا 18 titres، فهمت؟ زاد هو شاريهم، donc بدل فارغه.